ورحمة الله تعالى وبركاته. أتمنى أن تكونوا بصحة وعافية. في هذا الفيديو رايحين نتحدث مع بعض عن الحامل والصوم، بما أننا في شهر رمضان المبارك. كما نعرف كامل ديننا دين يسر وليس دين عسر. رخص الإسلام للحامل عدم الصوم رغم أن أغلب الحوامل ماذا بهم يصوموا رمضان. لذلك رايحين نطرقوا للضوابط وشروط الصوم ومتى يجب الإفطار، وأكيد نقدم بعض النصائح لتسهيل الصوم دون أي مشاكل. في الشهور الأولى للحمل صار مجموعة من الاضطرابات اللي نسموها في مجتمعنا بالوحم، فيها الإقياء، التعب والغثيان. إذا شفتي باللي عندك هذو الاضطرابات لازم تفطري. كما كاين النساء حوامل يعانون في الحمل بأمراض مثل لانيمي، فقر الدم، لا تونسيون ارتيريال، الضغط الدموي، ديابيت، السكري، ديابيت جيستاسيونيل، سكري الحمل. هذه الحالات تفطر المرأة لأنه ليها تناول أدوية معينة وفي أوقات معينة. كاين حالات أخرى إذا صمت المرأة قادر يصرى للجنين توقف في النمو ولا أنه ما يكبرش. في هذه الحالة الطبيب يخبرك بالإفطار. في حالة ما إذا قررتي تصومي نمدولك بعض النصائح اللي تعاونك ويكون صوم بدون أي مشاكل. أول نصيحة شرب الماء. لازم تشربي الماء بكثرة لأنه يمنع جفاف الجسم. وما لازمش تنساي السحور لأنه يحافظ على طاقة الجسم طول النهار، ولازم يكون سحور متأخر ويكون غني. أكيد الإفطار تاعك لازم فيه مجموعة من التوازن الغذائي، البروتينات، الحديد والكربوهيدرات، وخاصة الخضروات. القهوة والمشروبات الغازية بعدالها تماما. الاسترخاء بعد الإفطار، وسيي تيفيتي كل التقلق والمشاكل وكل موقف يخليك تتوتري، وإن شاء الله صيامك في الجنة. إذا عجبكم الفيديو نتمنى تشجعونا، اشتركوا في القناة وفعلوا الجرس ليصلكم كل جديد. ندخل على الناس السرور، نزرع بساتين وزهور، ننشر أمل والمجتمع فينا فخور. أحلى شعور وبروح حلوة رائعين، عقلب واحد أجمعين، حتى بتعبنا في البذل مستمتعين.